حاجه حلوه حصلت معانا، او حاجه بنحبها، او لعبه بنحبها، او حد بنحبه. تمام؟ مش لازم تقولوا لي، يعني افتكروا الحاجه دي جواكم وخلوها جواكم. يلا كده غمضوا عينيكم وافتكروا اي حاجه بتحبوها، او حد بتحبوه، او لعبه بتحبوها. واللي يخلص يفتح، واللي يفتكر الحاجه دي يفتح عينيه. اللي يفتكر الحاجه يفتح عينيه. كله افتكر؟ افتكرت انا. كله حس، هو كله شاف افتكر حاجه بيحبها. انا بحب عربية بي ام دبليو، افتكرت. عربية بي ام دبليو. بتحب ايه؟ عربية بي ام دبليو. تمام، كلنا كده افتكرنا حاجات بنحبها. تمام. دلوقتي النهارده هنلون قلوبنا بالالوان اللي احنا شايفين دي قلوب، هنلونها بالالوان اللي احنا بنحبها. واحنا بنلون ممكن كده مع بعض، يعني مع نفسك كده تفتكر حاجات بتحبها تاني. طول ما انت بتلون تفتكر في حياتك ايه الحاجات اللي انت بتحبها، ايه اللعبه اللي انت بتحبها، مين اكتر حد بتحبه. تمام؟ مين اكتر حد بتحب تلعب معاه، وخليه جواك، يعني خلي لون وافتكر الحاجات دي وخليها جواك. كده هنبدا. ايه حاطه ايدك على خدك يا بيسان؟ انا مخبطها الشر. كله ليه ورق. هيعملوا ايه يا مس ياسمين كده تاني؟ احنا كده هنبتدي نلون القلوب اللي في الصورة دي، في الصندوق ده برضه. واحنا بنلون يعني عادي، واحنا بنلون نفتكر حاجات احنا بنحبها. حد بنحب نلعب معاه، لعبة بنحبها، اي حاجة احنا بنحبها نفتكرها واحنا بنلون. نحاول نتذكر ده يعني ونخليه جوانا. والقلوب تلونوها بأي ألوان انتوا حابينها، مش شرط ألوان معينة. يلا نبدأ 1 2 3.